كوكو البنات، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وتكونوا في افضل الاحوال ديالكم وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا كما شفتوا في العنوان، اليوم غنحضروا واحد الطاكوس اللي كيجي فازق وكيجي غزال وبنين ولذيذ وبطريقه جد سهله. بقاو معايا تعرفوا المقادير والطريقه. غنبداو مباشره في طريقه التحضير وفي المكونات او ميم طون باش ما نضيعوش الوقت. اول حاجه غناخذ كاسرونه، غنديروا فيها الماء حتى يغلي مزيان، غنضيفوا ليه شويه د الملحه وغنضيفوا فيه بطاطا اللي ديجا نقيناها وقطعناها باش نوجدوا لي فريت ديالنا. علاش يعني درنا هاد الطريقه هادي؟ باش يجيونا لي فريت مقرمشين ويجيو لذاذين بحال الشكل ديال لي ريستورون. غنخليوها تغلي نص غليه، يعني نص سلقه، ما تسلقش بزاف حيت غنعاودوا لها القليان، غنعاودوا نقليوها. كنضيفوا من بعد معلقه ديال البزار، الفلفل الاسود، وكذلك كنزيدوا معلقه ديال الخل ديال الحامض. الا كان عندك الخل العادي سي با غاف، المهم اللي عندك متوفر غديري غير قطيرات فقط. وغنخليوها تغلي اولا تسلق نص سلقه ونحيدوها. من بعد غناخدو المقله ديالنا اللي ديجا خليناها سخنات، غنضيفو شويه ديال زيت المائده، غنضيفو عليها البصله اللي ديجا خديناها وقطعناها على هذا الشكل هذا مربعات، يعني ما صغار ما كبار. من بعد غنضيفو الملح تقريبا نص ملعقه صغيره. مهم الملح على حسب الذوق ديال كل واحد، يعني كل واحد كيعجبو، كاين اللي كيعجبو الطياب يجي مالح، كاين اللي كيعجبو مسوس، يعني شويه ديال الملحه. المهم على حسب الذوق ديالكم. غنضيفو شويه ديال الابزار اولا الفلفل الاسود. كما كتشوفوا هنايا انا كيعجبني، يعني كنفضل انني نستعمل يدي من نكون كنطيب، يعني نعطر المأكولات ديالي اولا الاطباق ديالي باليدات ديالي. يعني اهم حاجه في الطياب هو انه كل واحد يعني يخدم بالطريقه اللي كتعجبو هو واللي كيرتاح فيها هو باش طلع لنا الماكله لذيذه. هنايا زدنا شويه ديال الثومه اللي ديجا حكيناها، شويه ديال المعدنوس مقطع اللي ديجا قطعناه، وخدينا كذلك طريفات ديال المطيشه معلبه. كانت عندي في الثلاجه، خديت منها طريفات. علاش؟ باش ما تجيناش البصله يعني بيضه، تجينا فيها داك شويه ديال الحموريه وتجي لذيذه وبنينه في الطاكوس. غناخدو دابا الكفيسه ديالنا غنطيبوها حتى هي بهذه الطريقه هادي. خدينا المقله درنا فيها شويه ديال زيت المائده، غنعطروها بشويه ديال الملحه وشويه ديال الفلفل الاسود. غناخدو معلقه ونحاولوا اننا ندخلوا داك الملحه وداك الابزار في وسط الكفته. يعني هي من غطب غتشوفوا معايا غنفرتوها، يعني داك الملحه والبزار كيتخلطوا معاها. كما شفتوا هنايا من بدات كطيب بدينا كنفرتوها بهذه الطريقه شويه بشويه حتى كتفرتت لينا مزيان. بنفس الطريقه غنطيبوا الصدر ديال الدجاج اللي خديناه وقطعناه بهذه الطريقه هذه مربعات متوسطه الحجم، يعني ما كبير ما صغير. غنعطروه حتى هو كذلك بشويه ديال الملحه وبشويه ديال الفلفل الاسود. غنضيفوا كذلك شويه ديال الثومه اللي ديجا حكيناها باش كيجي بنين وكيجي لذيذ. غنحاولوا اننا نصوتيو الطريفات ديال الصدر ديال الدجاج ديالنا بهذه الطريقه هذه. غنخليوهم على ما يطيبوا مزيان، وغنصوبوا ليه لاصوص بيشاميل اللي غنخلطوها معاه. خدينا شويه الحليب، غنضيفوا معاه شويه ديال النشا، نبقاو كنحركوا وكنضيفوا الحليب. ما تنساوش تزيدوا على لاصوص بيشاميل قبيصه ديال البزار وقبيصه ديال الملحه. لاصوص بيشاميل كاين اللي كيبغي يوجدها بشويه ديال الزبده والطحين والحليب، مي انا كنفضلها بحليب والنشا وشويه ديال البزار وشويه ديال الملحه. غنضيفوها على طريفات ديال الصدر ديال الدجاج وغنبداو نحركوا بهذه الطريقه حتى كيتميلونجا لينا الطريفه ديال الصدر ديال الدجاج مع لاصوص ديالنا. بهذه الطريقه هذه كتعطي واحد الريحه رائعه، واحد الرائحه كتشهي الصراحه. من بعد ما سالينا طريقه تحضير الحشوه، دابا جات الوقيته باش نعمروا الطاكوس ديالنا. غناخذوا الكفيسه اللي ديجا وريتكم كي درنا صوتيناها بشويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. البصله ديالنا كما شفتوا هنايا، شفتوا الكولور اللي جا فيها، هذا هو يعني اللون اللي كيعجبني يجي في الطاكوس. خدينا كذلك الطريفات ديال الصدر ديال الدجاج مخلطين بلا صوص بيشاميل، وفي ليصوص غنحتاجو المايونيز. لي فريت ديالنا من بعد ما سلقناهم نص سلقه درناهم تقلاو كما شفتوا، جا الفريت واقف وكاشر محكوك. غناخذوا كذلك الوريقات ديال الفرماج ديال لي ساندويتش. بما انه انا عندي 6 ديال الحبات ديال العيش اولا ديال الورق ديال الطاكوس، دونك غناخذ 6 ديال الحبات ديال ورق الفرماج.
العيش من الاحسن انكم يعني تديروه يكون طري، يعني اون فوا تاخذوه ديروا تاكوس باش من الورقه ديالكم ما تقصحش وما تقطعلكمش من تكونوا كطويوها. بالنسبه للصوص غنحتاجو كذلك الصوص الجيريان، سي تري امبورطون في التاكوس، هي اللي كتعطينا لوغو ديال التاكوس كما كيدار في الزنقه. ومن الاحسن يعني تستعملوه في تفرشوا على التاكوس. نتوما تشوفوا معايا الطريقه بالضبط. الورق ديال التاكوس اولا العيش تقدروا تلقاوه في بيم، يعني 6 حبات تقريبا 13 درهم، ما غاليش بزاف ومتوفر في بيم وفي اسيمه مرجان. وغنبداو على بركه الله. غناخذوا اول حاجه العيش، غنديروا فوقو صوص الجيريان، غنوزعوه بهذه الطريقه هذه بالمعلقه ديالنا. ما تنساوش اول حاجه صوص الجيريان باش كيجي العيش فازك. غنضيفوا البصله وغنوزعوها من فوقو بهذه الطريقه هذه. كما كتشوفوا هنا البصله انا كتعجبني تجي يعني مزيته اولا فازقه باش التاكوس ما كيجيش شاحت، كيجي فازق وملي كتكون كتاكل كتحس بداك لوغو ديالو ما شاحتش يعني فازق. غنضيفو من بعد طبيقه ديال الكفته غنفرتوها بديك الطريقه. غنضيفو لي فريت ديالنا حتى هما طبيقه من الفوق. ومن بعد غناخذوا الطريفات ديال الصدر ديال الدجاج مخلطين بلاصوص بشاميل، غنوزعوهم حتى هما بهذه الطريقه هذه. غناخذوا من بعد لاصوص مايونيز وغنضيفوا شويه ديال الكاشير محكوك. غنضيفوا كذلك الوريقه ديال الفرماج ديالنا. دونك كما كتشوفوا كيجي التاكوس يعني عامر، ملي كتعدي كتحسي بداك بلوغو ديال كاع داك المكونات اللي معمر به. وغنحاول نجمعها هكا بشويه، كنبداو بالجناب يعني هما الاولى وعاد كنوليو نسدو. كما كتشوفوا كيجي التاكوس ديالنا بهذه الطريقه. اي فوالا. واخيرا غنديروها في لا ماشين ديالنا ديال التاكوس اولا ديال البانيني اللي متوفره عندكم. كما كتشوفوا كتجي على شكل مستطيل، كتجي كتشهي. بون غنخليوها طيب وغنوريكم النتيجه النهائيه. وهكا كنكونوا حصلنا على تاكوس لذيذ وبنين، ما جايش شاحت، جاي فازك. الا كان كيعجبكم هذا الفيديو ما تنساو سبسكرايب ولايك، وكنقول لكم بالصحه والراحه.